إلى ناشطة من مدينة الحلة توجه رسالة دعم إلى الفلاح العراقي الذي يعاني من الإهمال الحكومي المتزايد، إضافة إلى اعتراضها أيضا على غزو السوق بالمنتج الإيراني. رقي عراقي، بطيخ عراقي، وعنب عراقي، لون ورائحة وطعم عراقي، قصص من البطولة وراها فلاح أسمر يحرث ويزرع ويحصد حتى يثبت وجوده. منا نتعلم معنى العطاء ومعنى الوفاء لهذه الأرض، رغم غياب الدعم الحكومي ورغم شحة المياه والخسارات الفادحة اللي يتعرض لها، لكنه ما زال جندي بالمقدمة، يزرع ويتحدى، أفضل من هواية ناس قاعدة ورا الكيبورد وشغلتها لو تلمع بصورة المسؤول لو تشيع ثقافة اليأس والإحباط بعبارات مثل شي يفيد الحكي، احنا شعب ما تصير له جارة، أو لا حياة لمن تنادي. إذا ما تعدل الشراع لا تصعد بالسفينة. فلاحنا العراقي لا أرفع لك القبعة فقط، بل أنحني لك إجلالا واحتراما لأنك تقاوم.